This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your home. We show up. واحد في لي كومونتير قال لي هذا ما تبقاوش ديروا في عنقكم ديروا فمكم كي بغيتي نتخنق انا بصح على خاطر هذا ما كيدخل والو حلو فريمون كتخدم انا شفت واحد باسكو هذا كدير لها هكا كتورك على هنا بالحيزه كتسد على نيت او واحد شفت واحد خونا عنده واحد الثقبه هنا عرفتي بحال داكشي ديال عنده واحد الثقبه هنايا باش كيخلي داك الريح اللي كيخرج يقدر يخرج ما يدخلش يخرج باش ما يتخنقش الا كان فمو خانز هذوك ديال صحاب اللي كيديروا الغادر على قبل لا بيو ما كتطلعش كتشد هكا كتزيع دير خويا تقدم يداو بالبيسيبس البروتين بار لا فامي او بيان فين العكاز هو المعكاز فين العكاز سعيد راه دار واحد الفضيحه سعيد راه ولا كيتمشى بالعكاز سعيد شرف قبل الوقت لا باقي لي ان موا ماكسيموم فين اللي رجل اليمين ولا اللي صغير؟ كاينه وحده هنا بالك كاينه وحده لا انا عقلت باش هزيناك يلا قول لي هنا وحده كنتي تبكي هنا وحده تبكي وتتغوت كنقول ما بكيتش. اليمنيه ديالك قلت ويك اليمنيه ياك اليمنيه خويا برافو شنو مشى هنا تهرس من هنا تهرس من هنا يا خو عرفتي باش نعرفتي باش تهرس من هنا صعيبه خاصك تكون دخلتي في هموك ولا دخلت في لافيراي ماشي انت دخلتي فيه هو اللي يدخل فيك والله الا لافيراي والله انا دخلت فيه دخل فيا تلاقينا هناك ما تبقاش طاير بالموطور صافي ما تبقاش تعاود نحيدو لك الموطور وانت عنده لك شيفون صافي دير لي بنجي الله يخلف عليك خويا الخير داكشي ديالي الصراحه بلاش. الخياط هو غير هنا فين في بولغون تتقول لي فين انا ما عرفت تنشوف دونك خصنا دابا نمشيو نشوفوا داكشي ديال امبورتي حنا ديجا اختارينا داكشي كامل اللي غادي نبغيو اللي غنحتاجو بور لا نوفيل كارت دابا غادي نمشيو نشوفوا مع السيد حيت طاحوا علينا على بالنا واحد دو زومبالاج اللي ما كناش معولين عليهم مي موديرن ستيلي سولنا السيد عنده ما عندوش شي حاجه ما عندوش شي حاجه دونك علاش نسيتي شي حاجه الغدا ديالك الغدا اي تجيب معاك الغدا انت اي تعداتك اخويا اورغانيزي عليا انا غنموت بالجوع لكن ماشي انا مشكل صوتك انت اتي تجيب صوصيس دو فوا ما تقولهاش والله 15 درهم الله عيشان 15 حتى واحد الصوصيس دو فوا انا عند الكزار هذه فاش نوصل قدام الكزار مع تمشي الهريسة. واحد ريحه صوصيس دو فوا تطلع معاك دونك كيف قلت لكم غادي نمشيو نشوفوا مع هادشي ديال لي زومبالاج غادي نشوفوا سورتو الاثمنه نشوفوا واش كاين ولا ما كاينش نحاولوا ندوروا شي شويه نقلبوا على داك لومبالاج اللي بغينا باش تكون عندنا اون ايدي بريسيز على الاثمنه حيت هذاك الاثمنه ديال لومبالاج هما اللي غادي يخليونا نحسبوا لو بري فينال ديال اي حاجه في لاكارت دونك سي بور سا كو خصنا نحسبوا فريمون كلشي ونشوفوا واش هادشي مسلك ولا ما مسلكش باسكو الا كنا غادي نغليو غير بلاش مو جو بريفير نمشيو بون مارج اللي هي قليله واخا تكون مارج ديال درهم وتربح مع 500 واحد كتربح 50 درهم مع واحد دونك هادشي اللي خدامين عليه وحنا غادي نمشيو نشوفو ومحسن هو اللي صايق وي وانا فيه واحد الجوع انا هوزمون تفكرت الساندويتش اوغوزمون تفكرنيش انا حتى ناكل لي ديالو ونخليه بلاش كاينه الخدمه كاينه تحسب دابا شديه في نص الماتش يلا بدينا الماتش ما بقى لي والو الماتش غيبدا الماتش وغيسالي حنا باقي ما غنبداوش خدمه بقى لنا واحد شويه ديال الخدمه نحسبوا داكشي ديال لي باركاك داكشي ديال امبورتي نشوفوا ابوبخي الثمن ديالو هو صيفط لك الاخر كلشي ياك عندك لي بري ديال اي حاجه ديال لي زومبالاج كاملين لقيتي محسن كيفكر في واحد الفورنيسور جديد يمكن باغي يشوف معاه سي اون غروس بواط وي شوفوا علاش لا شوفوا كيس كي بروبوز حيت او فيت فاش كتكون كتعطي دي بري لي كليون يمكن لك الا زدتي عليهم يمكن لك تسمع الهضره اي سا بو ايتر نويسي في البيزنس ديالك دونك لا استراتيجي سي
تقلب على دي فورنيسور موان شير بيان سور en gardant la bonne qualité باش انت tu te fais une bonne marge. باسكو دابا المشكله سكيله بغينا نلقاو موان شير عرفناه فين كاين ولكن حنا ما بغيناش داك الموان شير باسكو اي فورنيسور مشينا عنده سورتو ديال الماكله كيقول لك راه الا بغيتي موان شير ها لاستوس اي فورنيسور تمشيو عنده كيقول لك نفس الحاجه كيقول لك لا كاليتي راه عندها ثمن وإلا بغيتي تخرويض راه عنده ثمن بيان سور التخرويض كيكون ديما الثمن ديالو طايح سوف كو حنا اي فورنيسور تنخدموا معاه تنقلبوا على اللي عنده لا كاليتي كسوا في الخضره ولا في اللحم ولا في اي حاجه تنحاولوا ناخذوا لا كاليتي تنخدموا غير بلا كاليتي اي بلي برودوي فري دونك احنا دابا تنحاولوا نشوفوا ان اوتر فورنيسور ديال لي فيوند اللي غادي تكون عنده حتى هو لا كاليتي والا كان الثمن ان بو مو طايح مزيان علاش باسكو ما بغيناش نطلعوا الاثمنه دابا سي دي شارج اللي بداو كيتزادوا عندنا بزاف ديال شارج باسكو لي زومبلوي كيتزادوا بارابور النهار الاول فاش حلينا وحاول بدلنا الباكايجين وداكشي كامل بدلناه باش تلعب على كوم وهادشي كامل دونك سي دي شارج اللي كيتزادوا ما بغيناش نزيدوهم في لو بري باسكو حنا لوبجيكتيف ديالنا سي تاكل هيلتي وتاكل بور با شير دونك لي بري ما بغيناش نقيسهم وكيف قال محسن on va maintenir la qualité aussi لا سي سور لا كاليتي شوف ضروري الحاجه ما كايناش كاليتي ما نخدموش بها واخا تكون 10 فوا موان شير ما نخدموش بها كنا باغيين نربحوا الزبابل ديال الفلوس راه ساهل غادي دير كيف اي ريستورون اش كيدير كيخدم بالسورجولي حنا ما كاينه حتى حاجه سميتها سورجولي داخل المحل ما فوالا وما تنستوكيوش لو جور ما تنستوكيو حتى حاجه اي حاجه لا سوليسيون اللي كتبقى لنا تبقى لنا بشي مارج سي نقلب على دي فورنيسور كيحسبوا موان شير بيان سور ولكن بلا ميم كاليتي لا ميم كاليتي وتلقى ان بو موان شير في الشراء باسكو كيف قال لك محسن تربح في الشراء ما تربحش في البيع سي با غاني فا تروفي هذا الفورنيسور اللي غيحسب لك موان شير فوالا لا كاليتي كامله عندها ثمن دونك هادشي اللي تنشوفوا دابا وكيف قلت لكم حنا سورجولي ما تنحملوش نخدموا بشي حاجه سميتها السورجولي هو اللي فيه الربح تشري داكشي رخيص كلشي موجود ما كياخذش داك الوقت في لا بريباراسيون كيطيب فاسيلمون وكيتقام عليك رخيص دونك سي كوم سا كو لا بلوبار دي ريستوراتور ديال لي فاست فود خدامين مزيان عندهم داكشي ساهل وداكشي كيتقام عليهم رخيص وكيدخلوا فوالا وكيدخلوا داكشي دونك حنايا هذا الترافاي كنديرو باش نعطيكم لو ميور رابور كاليتي بري ليكم نتوما اي سي بور فو ريان كو بور فو rien que pour les adhérents les consommateurs ديال البروتين بار ديال الهيلثي شوف ما نديوش على هاد الشاكوكه هادي انا باقي تنتسنى كوافير يحل وتنديباني راسي بطوندوز دونك سموحات دونك حنا غادي نرجعوا على الخدمه ديالنا نحاولوا نساليو دغيا باش الا كان شي ماتش نتفرجوا فيه 2000 years later تنتلاقاو دابا السيمانه من بعد لا بروميير بارتي اللي شفتو ديال الفلوغ تعرفوني تنتعطل على لي فلوغ سورتو هاد الايامات هادو ما كاينش بزاف ما تصور سورتو حنا في حاجه صحي دونك سد عليك في الدار ما تتريني ما والو دونك ما نقدرش نبروبوزي عليكم لي زونطريمون بزاف دونك داكشي اللي كاين انتريسون في الخدمه هو اللي تنصور لكم دابا ما تخافوش اي حاجه متعلقه بلي زونطرينمون غادي تجي بروشينمون دونك عاوتاني دابا دازت السيمانه كاين بزاف ديال الحوايج خصني نعاود لكم دونك غادي نهبطوا للخدمه غادي نشوفوا هادشي الصاك ديالي ما فيه والو تندير فيه غير الكاميرا تندير فيه الوراق ديالي هنا اللور عندي الكوكيز اللي تندير في بروتين بار اللي فيهم 12 غرام البروتين في الكوكي دونك تنصوبوا في الدار وتنحطوا لهم تما في الخدمه دونك غادي نشدوا الطريق غادي نديروا لا سانتور دو سيكوريتي ديما كيف ديما اوكا ويليوري اون سيكوريتي وغادي نقولوا بسم الله نوجدوا الورقه ديالنا الورقه ديال التنقل ياك تنقل ديبلاسمون بروفيسيونيل هذاك التخربيق ديالهم هاي تجاوبكم في التليفون يا انا ايش كوموند تخرج كاينه وحده ليفريزون هي فيها ايو وسعيد بوديوم بوديوم داك لي كوكيز هما حطيناهم هنا دونك كوكي بروتيني كي شفتو 15 درهم 12 غرام بروتين فوالا مصوبين بالشوفان بيان سور بلا سكر وبلا بالطحين ديال الشوفان وبالشوفان وبالوي فوالا كاين هنا فاني وشكر ندير بلاتي ميزوبون فوالا ميزوبون فاني وشكر ساي وي شي ديك تي بي جديده وي تي بي جديده مرحبا شي هادي ديال ليفريزون هادي الجي بي اس هادي اللي كدير ليفرور هو ديال المحل تقريبا
دونك بدلنا التقديمه اللي كانت عندنا، مشينا للسيمي خدينا هذه جديده. دونك بحال حتى هي تخدم في المحل كذا ديال الخضره ديالها، الديزاين ديالها احسن فايت بحال الاخر كان غير الكري. هذه مال هذه لاكارت سيم وهذه بالوجه. هذه لاكارت سيم، هذه كدير مع الليفرور. لاكارت سيم تدير فيها الكارت جي ديالك باش كيمشي كيكون الريزو، ولا بغى شي كليان يخلص ما عندوش فلوس بغا يخلص كيخلص غير. وهذه ديال المحل سعيد راه حفظ تما دار واحد اللعيبه تما باش تطلق الطابلو. البولات تحيدو باش كلشي يتقاد. لي باف بدلناهم تما، درنا لي باف هنا. لا كلين تاهي بدلنا لها الفلتر ديالها. شنو مازال مشاو يتسبنوا هادو ديال لي كليون. التوب ديالهم ماشي متسبن. شنو هادي لا كوموند ديال المحل من عند كوبخوت. دونك اي حاجه للمحل هادشي كامل اللي عندنا هنا تناخذوه من عند كوبخوت. مظلم هاد لا كاميرا، خصني نشري لا كاميرا اخرى صاحبي كرساتني. نيكون شي نيكون لا شي سوني، واحد سوني ديال لي فلوغ خرجوها ديال اليوتيوب. حتى غادي نفرجك واحد لا كاميرا. شحال دايره لي بري؟ جيبي احجي. دونك ها علاش شنو كنا تنقلبوا. دونك هادو بالنسبه لاي حاجه ديال امبورتي بغينا نخدموا بشي حاجه بحال هكا، سي دي باركيت هادو اللي ميكرونداب، يعني فين تقدموا في ميكروند. هادو درناهم سبيسيالمون بور لي ميل بريب. دونك تدير لي روبا ديالك بحال هكا تتسدو تديرو في ميكروند. ديك الساعه اللي بغيتي تسخن لي روبا ديالك وتاكل فوق ما كليتي ماشي مشكل. وفيك لي ميل بريب تقدر تجي تاخذ لي روبا ديالك ديال السيمانه. دونك تقدر تمشي على 3 لي روبا في النهار منذ سيمانه. دونك دير لي روبا ديالك تاكل اللي خاصك، دير داكشي في الكونجيلاتور تخرجو تسخنو في ميكروند وتاكل. دونك ها علاش خديت هادو، واخا غاليين ولكن كنت باغي ندخلهم اوبليجي باش واحد يقدر يسخن الماكله ديالو. هادو هما ديال هما هادو. دونك عندك هذا بور لي بوريج. لي بوريج ديالنا غادي نقدروا نديرهم في هادو، غادي نمشيو امبورتي بيان سور. لي بوريج هما اللي مصوبين بالشوفان، كيف مول فين تناكلو غدا الشوفان تدير فيه الحليب تخربق ديالك، ومن الفوق غادي تزيد لي زانغريديون اللي بغيتي، لي توبينغ اللي بغيتي. تقدر تزيد الحلاوه، تقدر تزيد لي فروي، تقدر تزيد اللي بغيتي. اي اون بليس دو سا غادي يكون بوريج بروتيني. دونك تدير فيه اون سكوب دو بروتين. لا بروتين اللي بغيتي واي عاديه ولا ايزولات ولا هيدروليزي ولا غينر ولا كازين، تقدر دير لا بروتين اللي بغيتي. هادو الكبار انا درتهم بور واحد لو ستيل ديال لي برغر، ماشي لي برغر كاملين ولكن واحد الستيل ديال لي برغر ديال صحاب الكيتو. غادي ندير لهم امبورتي ديالهم في هذا، غادي يجي اسيستي. دونك هادو اللي قلبنا عليهم. عند باقي لي بوت صوص وداكشي كامل حتى هو اسورتي مع هادشي. وكاين حتى داكشي ديال لي برغر حتى هو كاينين الفوق. وريتكم لو بلوز امبورطون اللي كنت قلب عليهم شحال هادي سورتو هي هاد البواطه هادي كومونديناها جاو من فرنسا، ما كانوش هنا في المغرب. السيد اللي تنتعاملوا معاه كومونداها من فرنسا باش جاو. دونك ما تنقلبوا عليهم هما لقيناهم حنا خدينا واحد الفكره زوينه. حنا كنصايبوا سير بلاص، هما كيصايبوا كيوجدوا واحد الكميه كبيره وكيحطوها في الثلاجه. حنا اي غوبا اي كوموند جات كلشي كيطيب في البلاصه وكلشي كيخرج في البلاصه باقي فري. داكشي علاش كيف تنعيا ما نقول لكم. حنا القضيه ديال حيت شحال من ريستورون طاحوا في المشكل ديال الخسران، سورتو في هاد الايامات هادو اللي سدوا. علاش؟ حيت مشاو كيشريو السلعه كثيره وفاش جاو قالوا لهم راه خصكم دابا تسدوا المحل، داكشي ما بقاو عندهم يديروا به دونك لاحوه. وحنا لافونتاج اللي عندنا فاش تنتقداو السلعه كل نهار من عند الكزار ومن عند الخضار، سي كو حتى حاجه ما تضيع. داكشي اللي تنشريوه هو اللي تنخدموا به. الا مشينا طحنا اون بان نقصنا شي حاجه، راه عندنا الكزار والخضار في الدوره تنعيطوا لهم كيجيبوا لنا كلشي. دونك هذا هو لافونتاج، انك ما تستوكيش بزاف، ما عندناش ستوكاج الفوق، ما تنبغيوش نستوكيو داكشي ديالنا. اي حاجه تقديناها تنخدموا بها وما كاينش الضياع. ودي احسن حاجه فوالا. واي كوموند جات في البلاصه داكشي كيطيب، فهمتي. سيرت الواحد ما تجيش لا كوموند في 5 دقائق، صابخون واحد 10 دقائق حتى 4 ساعات باش ياخذ لا كوموند ديالو. ولكن حيت اي حاجه جات تطيب في البلاصه، اي كوموند جات تطيب في البلاصه، حتى حاجه ما موجوده. سريعه بزاف، سريعه 10 مينيت الهوبلا ديالك يكون موجود. فوالا. وما تنساوش كو سي دو فري. راه الا بغيتي شي حاجه تسد بها دغيا تخدم سورجولي بحال هكا ديال لي فاست فود. الفاست فود عندهم كفته كونجلي كيديرها دغيا في البلاصه تتسخن. الخضره حتى هي كيجيب لك ساشيات ديال الخضره سورجولي. داكشي لا. البطاطا كاين اللي كيلقى البطاطا موجوده كيتباعوا بوطيطوس، هادشي كامل شفتو شحال من واحد كيخدم داكشي. ما حنا ما بغيناش نخدموا بحال هكاك، بغينا كلشي يكون فري. عندنا صاحبي الماشي غير حدانا، خذ الخضره مزيانه وخدمها مزيان. وهادشي كامل درنا جديد. تلاقيو وتابوناو باش ديما تشوفوا الجديد. صحه طيبني هذا.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Normalement الواحد يلا كيرجع لونطرينمون غادي يدير واحد فول بودي ولا يدير هاف بودي مي سعد قال لي والو نضربو باك دونك جينا غادي تعدى عليا لكن ماشي مشكل نفرق على باك Fight back. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. بون سيونس ولا صافي دو بيان بعد هاد الوقت كامله درنا اون بتيت سيونس ديال الظهر دونك مشيت مع سعد مشينا واحد لاصال دونك كيف عارفين دابا واخا لي صال باقيين سادين ماشي مشكل حوالي كنا غير جوج في لاصال دونك ماشي بحال اون صال فيها 16000 واحد دونك جوج في لاصال ماشي مشكل خدينا لي بريكوسيون كاملين بيان سور الماسك وهذا جو سي كل واحد ما كيترينيش انا مشيت بودات اون سيونس دابا شي شهرين ما ترينيش دونك صافي دو بيان درنا الدار كيف قلت لكم دو بريفيرونس واحد يبدا اون اما هاف بودي ولا فول بودي مي مشينا حالفين على الظهر درنا واحد 4 تمارين فيت في تقلنا فيهم اسي غدا غادي ناكلها سيغمون في لي كوباتور ولكن ماشي مشكل دونك اون بوست ورك اوت عندي لو شيكور ديالي نقلب عليه غير نشوف فين هو دونك شنو تندير فيه اون سكوب 30 غرام ديال الفيتاغو اللي هو كابز يجي طالع وتندير فيه سكوب ونص ديال لاوي ديال ايزوسون ولا ديال كيف ما كان دونك سكوب ونص هنا وبون لا كرياتين ما بقاش عندي ماشي مشكل انا لا كوموند ديالي ديال الشهر ديال غوبروت راه غادي تجيني اليوم دونك انا اش غادي ندير دابا غادي نمشي للخدمه غادي غير نخدم شي شويه وعندي واحد لا كاميرا خصني نمشي نحط التصاوب و en même temps je vais recevoir الباك ديالي وغادي نوريكم هادشي كامل الباك هو شنو خديت هاد المره بالنسبه للواي خديت هادي ديال الانيمال دونك عزيز عليا نبقى نجرب بزاف نبدا نوع عليه واي باش نجرب ومصاي الا بغيت نعطيكم انا الراي ديالي نكون اومون نكون نجرب شي حاجه دونك غادي نجرب هادي ايزولات بوك شوكولا بلاتي ندير فوكس فوالا دونك هادي انيمال شوكولا مع هادشي خديت جوج ديال الاو حيت انا الاو كنعطيهم قتله دونك يلاه يدوزوا لي الشهر دونك عندي الاو كيف تنقول لكم هادو احسن ارغوميت كنطيحوا عليه هو تفاح وبعوي دونك خديت جوج نفس لي زاغوم هما اللي عزيزين عليا مع هادشي خديت لا كارنيتين دونك خديت هاد ليكيب كارنيتين 3000 دونك 3 غرام ديال كارنيتين في كل سكوب دونك هادي مزيانه اروم ليمون مع السوريز فوالا ندير لي شوم فوكس فوالا هذا جربوا على حسابي غادي يكون شوي سيغ لو بو غادي يكون خطير عطوني هذا سيتوني هذا حتى هو بوغ اسيي دونك ايزو واي زيرو حتى هو غادي نجربو دونك انا بريفير ناخذ لي بار حتى منهم خديت دو بواط كل بواط فيها 12 حتى انا لا بليبار دو طون كيجيني الجوع تنبغي ناكل شي حاجه حلوه دونك بريفير ناخذ اون بار بحال هكا فيها 2 غرام ديال السكر فيها 21 غرام ديال البروتين دونك هذا كو بينات ناتر اي دونك باقي الحوايج هذا وعندي دوزيام اغوم حتى هو غروناد كيجوني احسن باغ اللي كاين في السوق هما ديال غروناد دونك فوج بروني حتى هو نفس الحاجه 22 غرام البروتين و2 غرام ديال السكر بيسبس دوب بيسبس دوب اش بغيتي سعيد تما شنو عجبك شنو حط الطابه بغيتي شي حاجه الله كلشي ديالنا ولد الخير بغيت انا عارف خصو يطلع البيسبس خصو يطلع فوق ضروري دونك غادي نخليكم هنا
اونفان رجعنا لي فيديو اللي فيهم شويه ديال لي زونطرينمون ترينا اليوم وقديت نبروبوزي لكم اون فيديو فيها لي ترينينغ باسكو هذه هي الفكره نورمالمون ديال لاشين خص يكونوا فيها لي ورك اوت. دونك هادشي اللي حاولت ندير اليوم اون بتيت سيونس نتسناو بالله ما يعاودوا يرجعوا لي سال دو سبور. فاش يرجعوا لي سال دو سبور ديك الساعه ناتاكيو لي زونطرينمون. دونك شفتوا كلشي هذا الباك ديالي باش غادي ندوز هذا الشهر. عاوتاني الشهر الجاي كل شهر كل الاخر ديال الشهر غادي ندير لكم انبوكسينغ ديال الباك اللي وصلني. الا عجبتكم الفيديو كيف ديما ابوناو ان بتي بوز بلو بارطاجيو مع اي واحد من عائلتكم. وسعيد طين بار ديما الجديد وبنجي تا هو ديما جايب لكم الجديد. راه نصلي فيكم راه منور اليوتيوب. مرحبا بكم. طيب دونك خليكم هنا وتري بيان ان شاء الله بون نوفو فلوق.